السلام عليكم الإخوان جميعا، كيف حالكم؟ عواشركم مبروكة باللهجة المغربية اللي كنفتخروا بها وكنعتزوا بها احنا مغاربة. تحياتي الإخوان جميعا. الإخوان، اليوم هاد الدرس هذا ديال الجرجير. الجرجير معروف، ما عندوش سمية أخرى. كيف كتشوفوا خاصك تختار الأوراق بعناية، يكون اللون ديالها أخضر وما يكونش فيها كما كنقولوا فيها التقابي ديال الدودة. بلا ما تقولوا لي كتخسر الهضره ولا شي حاجه، انا راه كنهضر على الدوده ديال هذه. عموما الدوده اللي كتاكل الاوراق هذا هو الجرجير اخوت. انا خديت هاد الوريقات وهادو حنا لحناهم، هم كيف كتشوفوا كلهم متقوبين شيهم، يعني غير صالحين هادو، حنا رميناهم. تختار هاد الوريقات تختارهم بعنايه، وفوق هادشي اخوت غسلوه مزيان. هذا ترقدوه في الماء وتنشفوه وتخليه حتى الصباح، وتقدموا الطيور ديالك بصحة وسلامة. من الفوائد ديال هاد النبتة هذه اللي سميتها الجرجير، هي من نبتة الورقيات، بحال الخس وبحال الربيع، القزبر والبقدونس، وكذلك السلق، هذه من نفس السلالة. شي بحال هذه نغسلوه مزيان اخوتي، تحطوه في هذه. واللي ما عندوش هذا يدير مقبط ديال الحوايج. مقبط معروف، المقبط الخوت. من الفوائد ديال الجرجير الخوت، من الفوائد ديال الجرجير، هذه النبته هذه كتبان لنا سهله، ولكن راه فوائد ديالها كثيره جدا. من ضمنها خوتي هاد القصبه اللي كتشوفوا فيها، هاد القصبه هذه فيها نسبه ديال الماء. المياه اللي كاينه في هاد النبته هذه مياه معدنيه، لان هذه كتكون تشبعات بالتراب، فيها الحديد، المنغزيوم، كالسيوم، النحاس، الزنك. هذا الشيء كله مفيد للطيور ديالنا. من الفوائد ديالها كذلك الاملاح المعدنيه، هي اللي كيحتاج ليها الطير ديالنا في تبديل الريش او غيار الريش. يعني كيف ما قلنا مفيده جدا، وهذه كتساعد كذلك، كتساعد الطيور على التزاوج، الفحوليه كما كنقولوا حنا، لان هذا الجرجير يساهم في خصوبة البيض. عموما فيه فيتامين، هذا كينتمي للفيتامين ديال السيلينيوم. السيلينيوم الخوت هو المسؤول على تخصيب البيض. اعطيه وراق هكا، ولا سيشري الحبوب، راه كاين الحبوب كسميتها حبوب الجرجير. باش ما نكثرش عليكم بزاف الخوت، هذه وحده اختصرنا لكم الفيديو باش ما نعيقوش وما نبسلوش كما كنقولوا حنا. كنتمنى الخوت اللي ما مشاركش معنا في القناه يشارك ويدعمنا ويشجعنا. راه الدعم ديالك كيخليني نتشجع ندير فيديوهات اخرين. هانتوما كتشوفوا راه هادشي هو اللي كنتكلم عليه. راه البعض كيشري سميتو وكيلحق وكيعطي الطيور ديالو هكاك بلا ما يغسل بلا والو. هانتوما شوف هاد الحشره هادي. عموما حاولوا تغسلوه مزيان الخوت، لان هذا فيه مبيدات. اغسلوه مزيان، وخصوصا يستحب انك تغسلوه بالملحه. تحياتي الاخوان. القناه قناتكم، اقترحوا، اعطونا ارائكم، اقترحوا علينا شي نقد بناء، اعطونا نقد بناء، محتاجين نقد بناء وليس النقد الهدام. تحياتي الاخوان واعتذر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.